أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا.